الحلقة الرابعة: عصر الزواحف العملاقة والديناصورات. الانتقال من الماء إلى السيادة البرية. بعد أن أتقنت الحياة التعقيد في المحيطات خلال حقب سابقة، كان التحدي التالي هو الخروج من الماء بشكل كامل. قبل حوالي 360 مليون سنة، بدأت الفقاريات الأولى التي تمتلك أطرافاً في شق طريقها نحو اليابسة. لكن هذا الخروج لم يكتمل إلا بفضل ابتكار تطوري حاسم: البيضة الأمنيوتية. هذه البيضة بغلافها المقاوم للجفاف حررت الحياة من الاعتماد على المسطحات المائية للتكاثر، ومهدت الطريق لسيطرة المخلوقات التي ستصبح الزواحف. العصر البرمي: حكم الزواحف البدائية وقارة بانجيا. في العصر البرمي كانت معظم اليابسة مجتمعة في قارة عملاقة واحدة تعرف باسم بانجيا. كان المناخ الداخلي لهذه القارة شديد الجفاف والتطرف، مما عزز هيمنة الزواحف القادرة على تحمل هذه الظروف. شهد هذا العصر ازدهاراً للزواحف البدائية مثل الميموسورات ديمترودونز التي كانت تسير على اليابسة بمرونة، مؤكدة تفوق الزواحف على البرمائيات. كانت هذه فترة استقرار ظاهري للحياة البرية. الانقراض الأعظم: النهاية الكارثية للعصر البرمي. قبل حوالي 252 مليون سنة، انتهى العصر البرمي بأكبر كارثة بيئية في تاريخ كوكب الأرض: انقراض العصر البرمي الثلاثي The Great Dying. لم يكن السبب نيزكاً، بل كان دماراً ناتجاً عن كوكب يهاجم نفسه. يعتقد أن النشاط البركاني الهائل في منطقة تعرف بمصاطب سيبيريا بالسايبيريان ترابس قد أطلق كميات هائلة من الغازات الدفيئة ثاني أكسيد الكربون والميثان إلى الغلاف الجوي. هذا أدى إلى ارتفاع كارثي وسريع في درجات الحرارة على مستوى الكوكب وتحمض المحيطات بشكل مدمر، منهياً حقبة الحياة القديمة الباليوزوي. فقدت الحياة أكثر من 90% من أنواعها البحرية و70% من أنواعها البرية. العصر الترياسي: التعافي وولادة الديناصورات. بعد سنوات من الدمار، بدأت الحياة في التعافي ببطء خلال العصر الترياسي. كانت البيئة مدمرة، لكنها أتاحت فرصة لظهور مجموعات جديدة. هذا هو عصر الظهور الأول لأولى الكائنات التي نعرفها الآن باسم الديناصورات. كانت الديناصورات المبكرة صغيرة الحجم نسبياً مثل الإيورابتور، تتنافس مع الزواحف الكبيرة الأخرى التي نجت من الانقراض، لكن تفوقها التشريحي، خاصة القدرة على المشي بشكل منتصب مباشرة تحت الجسم، منحها ميزة حاسمة في السباق التطوري. العصران الجوراسي والطباشيري: ذروة العمالقة. شهدت القرون التالية ذروة سيطرة الديناصورات. مع تفكك قارة بانجيا تدريجياً، ازدهرت الديناصورات وتنوعت لتسيطر على كل موطن بيئي. العصر الجوراسي جوراسيك: عصر العمالقة الضخمة. ظهرت أكبر الديناصورات الآكلة للعشب ذات الأعناق الطويلة مثل ديبلودوكس، إلى جانب الحيوانات آكلة اللحوم المفترسة القوية مثل الألوسورس. العصر الطباشيري: عصر التخصص والتنوع الأقصى. ظهرت الديناصورات ذات الريش مثل الفيلسرابتور، والديناصورات المدرعة، والأكثر شهرة على الإطلاق المفترس العملاق التيركس. كانت الديناصورات هي سادة اليابسة والمياه الضحلة والسماء بلا منازع لمدة تزيد عن 160 مليون سنة. نهاية العصر: الإنذار القادم من الفضاء. بينما كانت الديناصورات في أوج مجدها، كان النظام البيئي العالمي دافئاً ومستقراً، وتوسعت الغابات والنباتات المزهرة. لكن هذا الاستقرار الظاهري كان على وشك أن ينتهي بكارثة مختلفة تماماً عن تلك التي أنهت العصر البرمي.
لم يكن التهديد نابعاً من باطن الأرض هذه المرة، بل كان قادماً من الفضاء الخارجي. هذا الحدث الذي سينهي سيطرة العمالقة فجأة وبشكل نهائي سيفتح الباب لظهور عصر جديد كلياً، وهو موضوع حلقتنا القادمة. تابعونا لنعرف ما حدث بعد ذلك.